إذا السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الهدايا اللي كتلقاها في منصة مينا كرياتيف واللي كتمكنك باش تبدا في أي مجال الربح عبر الإنترنت. إذا أول حاجة، باش ما نطولش عليكم، باش مثلا أنت واحد الإنسان اللي مثلا بغيتي أفكار ديال مشاريع الربح عبر الإنترنت، يمكن لك تجي للمنصة وتمشي لمجالات الربح 2025 26. هنا مثلا يمكن لك تختار المجال اللي انت مرتاح ليه او اللي بغيتي غير تكتشفو. مثلا هنا كاين الفهرس ديال المجالات على حساب. مثلا درت لي مثلا اللام، كيعطيني هنايا هاي لوحات جداريه. درت ليه مثلا العين، كيعطيني مثلا علم الانسان، علم التشريح، عناصر الجرافيك. اذا عندك بزاف ديال المجالات اللي يمكن لك تختارها. مثلا غادي نمشيو نختاروا شي مجال مثلا من هادو، اعياد الميلاد، اغلفه الكتب. مثلا نختار اغلفه الكتب. كنمشي كنشوف مثلا بالانجليزية هي book cover، donc غادي نكليكي هنا. donc من بعد غادي نمشي اعلانات، donc الكتب غادي نقلب عليها هنايا، غنكليكي هنايا تحميل الهديه. من بعد غادي نقلب على book cover. اذا هي هذه اللي كنا مثلا اختاريناها، d'accord. اذا فيها 240 prompt، يعني غادي نمشي لتحت هنا غنقلب على book cover، غنقلب على book cover. اذا ها هي book cover. هنا غادي يعطيني واحد المجموعة ديال les prompts. اذا نشوف شحال تاع les prompts عندك. عندك تقريبا 239 prompt. غادي تقدر مثلا الا كنتيش كتعرف اللغة الانجليزية راه ساهله، غتمشي غير لجوجل هنايا، غادي طابي جوجل، غادي تدخل لجوجل هنا، غتكتب هنا traduire. من بعد هنا غتختار اللغة الانجليزية وهنا غتختار مثلا اللغة العربيه، كتب لي هنا arabe. اذا بهذه الطريقة السهلة غادي يمكن ليا نفهم. مثلا نقدر نهز هادشي كامل، مثلا نهز مثلا 50 prompt ونحطو هنا كامل هو اللي يعطيني traduction تاعو بالعربيه، ولا مثلا غادي نقدر مثلا نهز واحد بحال هكا. اذا قال لك لوحة آسرة ومؤثرة لامرأة تجلس وحيدة على حافة الجرف بينما تتلاطم أمواج المحيط في الأسفل. إذا هنا مثلا عطاك واحد ال prompt اللي واجد ديال cover ديال الكتاب. هنا اش نقدروا نديرو؟ الا بغيتي تبدل فيه شي حاجة هاي تقدر تبدلها هنا. تقدر مثلا انت مثلا تكتب بالعربية وتلقى ال traduction هنا ب l'anglais. حيت علاش مهمة تبقى اللغة الانجليزيه؟ حيت اللغة الانجليزية هي اللي غادي ناخذ ال prompt ديالها وغادي نحطوه في واحد الموقع ديال توليد الصور. اذا غنفترضوا بان هذا هو ال prompt اللي بغينا هذه المسالة افيشيو هذه القضية هذه. اذا غادي نجي غادي ناخذ ال prompt هنا اللي مكتوب باللغة الانجليزيه، غنمشي لهذا الموقع سميتو Ideogram، ideogram.ai. غادي نكليكي عليه. انا غادي ندير واحد الحساب مجاني. من بعد غادي ندير création. غتجي مثلا هنا غادي تكتب هذاك، غادي تكوبي هذاك ال prompt اللي درتيه وغادي دير create. اذا دابا ال création ديال ال prompt ديالنا، الموقع كيقوم بتوليد الصوره. اذا ها هما الصور اللي ولد عن طريق هذا ال prompt اللي كتبنا ليه. donc ها هي اللوحه. يمكن لك مثلا هذه الصورة تستعملها في غلاف كتاب ولا تزيد عليها شي امور اخرى اللي كتبان لك انت مهمة في ال business ديالك.